عائلة صبايا بعد ال40. يلا يلا بينا نروح البحر. يا جماعة اللي يجيله فرصة انه يصيف او يقضي يوم على البحر ياريت ما يفوتش الفرصة. مش عاوزة اقول لكم ان البحر قد ايه مفيد لينا، والهواء اللي على البحر قد ايه مفيد لينا. الهواء بتاع البحر مليان اكسجين نقي، وكمان مليان يود، واليود ده مفيد لينا جدا جدا بالنسبة للغدة الدرقية، لان طبعا احنا عارفين ان الغدة الدرقية هي المايسترو بتاع الهرمونات بتاعتنا. والاكسجين النقي طبعا بيفيد كل خلية من خلايا الجسم، وبيساعد طبعا على ان بشرتنا تبقى جميلة والتجاعيد تقل، وكمان بيساعد ان ما يجيلناش زهايمر مبكر. كمان كده وانت قاعدة على البلاج حطي رجلك في الرمل او حاولي تتمشي كده على البلاج على الرمل، ده لوحده بيعمل مساج طبيعي للجسم كله. ليه؟ لان الجسم كله راحة الجسم بتبدأ منين؟ من القدمين. يعني يا ريت تمشي كده إيه من غير شوز على الرمل، ده بيدي كده مساج طبيعي لعضلات القدم، فبتريح الجسم كله وبتدي ريلاكسيشن للجسم كله. انت لما تبصي كده للسماء وتشوفي كده الطبلوهات اللي معمولة من السحاب، او لو ما فيش سحاب بتشوفي السماء صافية، فده مش عاوزة اقولك بيدي راحة نفسية قد ايه. ولو بصيتي للمية وشفتي الألوان المية الجميلة ودرجات الألوان بتاعتها، برضو بيدي صفاء نفسي وراحة نفسية وروحانية كبيرة جدا جدا جدا. يا سلام بقى كده انت لو قاعدة كده على البلاج وسمعتي كده صوت الموج كأنه بيعزف موسيقى ربانية. يعني عندك طبلوهات سماوية ربانية طبيعية، وكمان عندك موسيقى ربانية طبيعية. مش عاوزة اقولك قد ايه بتضيع الطاقة السلبية وبتجيب طاقة ايجابية، كأنك كده اتولدتي من جديد. ولما ترجعي من المصيف بتاعك او اليوم بتاعك هتلاقي نفسك، يعني مش عاوزة اقولك كل الافكار السلبية وكل مشاكلك كده كأنك رميتيها في البحر وجاية بادية من اول وجديد بطريقة تفكير جديدة، وكمان بيجيلك إبداع كده، فكر جديد. ولو عندك مشاكل مش عاوزة أقولك قد إيه بيبقى بتعرفي تحليها بسهولة ويسر، لأن رميتي كل مشاكلك وكل أفكارك السلبية في المية. كمان بقى لو نزلت المية وعمتي فيها، فالعوم ده لوحده تمرين وجميل جدا جدا، ومن أجمل الإكسرسايز اللي ممكن تعمليها. كمان بيهدي الأعصاب وبيعمل يعني استرخاء كده للعضلات، وبيساعد على النوم العميق. وكمان لو عندك التهابات في الجلد أو أمراض في الجلد مثلا زي الصدفية أو حب شباب أو بكتيريا، كل دوت بيتعالج. ويا ريت كده وانتي في المية تحاولي تتمضمضي عشان ده مفيد جدا جدا للثة بتاعتنا. يعني عاوزة أقولك إن البحر مفيد لينا بكل المقاييس على كل الاتجاهات، سواء من الناحية النفسية أو الذهنية أو الجسمانية. يا ريت بقى لو عجبك منظر البحر تعملي لايك وسبسكرايب وشير، وتقولوا لنا ايه رأيكم في البحر وصوت الموج الجميل.